وعليكم السلام غاسم. شلونك حجينا؟ لا تسأليني فلست اليوم أنساك، بين الجفون وبين القلب مأواك. شلوني؟ لا والله فد شيء. ابو اسماعيل شلون هذا الجمال؟ شلون الجمال هذا؟ حجي هو هذا الحصان. حجي بلاش خلينا اسكت لك اسكت. يلا حجي، يلا حجي ما عليك بي، يلا باو علي، يلا السلام عليكم. اوك خلينا نبلع ريجي. حجي لا عليك العباس وقف. يلا العباس، يلا تعال اوف اوف يلا بابا هسه خلينا نكمل ونسولف. هذا العباس مو معصوم. ها ادري فاطمة. سجل يلا يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا مر علي ما يسمع لي. يلا ما عليك يلا. يلا امين. قلبي انه وتكتوي احشائي. هسه بعدين نسولف. بشواظ نارك يا محط رجائي. هسه بعدين نسولف. يلا بعدين تغزلين انت بكيفك. والله يا حكي حكي. يلا السلام عليكم. يابا وعليكم السلام. حجي شلونك اليوم بالبيت ويا الحجي؟ خوما تتعارك وياها لو مساعدها وزين وياها؟ دوم يصير عندي مغص. ليش حجي؟ من عندها. ليش شنو السبب؟ ها؟ ليش شنو السبب؟ كل ساعة تعطس. اي واذا ما عطست؟ ها؟ واذا ما عطست؟ ماكو شيء ما يجي المغص. والله. يعني هسه شنو الحجية؟ شاك بيها مرض لو شنو؟ فيروس. بيها شنو؟ فيروس. ها فيروس؟ فيروس كورونا. ها وانت تخاف من الفيروس حجي؟ ها؟ ما تشوفين مكشف؟ اي. هسه سولف لي شلونك انت وياها بالبيت؟ داد احبك واحب كل من يحبك هلي، واحب الورد جوري عبلنا بلون خديك احبك. الله وياك حجي. الحجي عاف اللقاء طبعا وعاف التصوير وبقى يتغزل.